شارك معكم هذا المحل كاين في سيدني رود كوبرغ، عنده هادشي ديال رمضان تبارك الله ما شاء الله. انا غادي ندخلكم معايا وتشوفوا شنو عندهم. معكم المهم راه فايته منزلاه في القناة، دايرة تقريبا شي 3 سنين ولا شحال، وقلت دابا نعاود نشاركها لان فعلا جايبين مناظر فنه. يجعل ربي يدخل علينا وعليكم هذا الشهر المبارك ان شاء الله بالصحة والسلامة وطول العمر كل واحد باش كيتمنى. هانتوما راه جايبين شكيلات زويونين، من طبيعة الحال الاذواق كتختلف، ولكن اللي جا غادي يلقى شي حاجة غتناسبو. وشحال زوين انك تدخلي هكا محلات وتشوفي هادشي ديال رمضان ولا هادشي ديال الاسلام، والحمد لله يعني كتعجبك الحال تشوفي هكا. المهم انا جيت وقلت غنشارك معكم الجديد ديالهم. عندهم الحق الله شكيلات زويونين. هاد العام ركزوا على هكا الكحل، ال cream colour. شوفوا انتم شحال زوينين. شوفوا هنا عاوتاني هذا، سبحان الله العظيم. قلت غادي ندوز ناخذ شي حاجة، وحتى دخلت وانا نشوف عندهم هذا الشيء، قلت نشاركها معاكم. انا غادي نسولهم واش كيديروا ال delivery ل different states، بحال هكا الناس اللي في سيدني ولا في بريسبن ولا شي حاجة. انا غادي نسولهم حيت كنت خطره سولتهم ما بقيتش عاقلة. انتم ما شاء الله جايبين داكشي زويون، بشحال الاثمنه. بطبيعة الحال اللي كل واحد غادي يجي غيلقى شي حاجة غتعجبوها، متاكدة. شوف هذا ديري له ب40. المهم انا غير اللي طاحت عيني عليه غادي نشارك معكم ال price. عجبني هاد ال style هذا بهاد الزخرفه هكا بحال ديالنا ديال المغرب. شوفوا انا حنينه. عجبني هذا، عجبوني هذا. خاص من طبيعة الحال ياخذ اللون اللي غادي يمشي له مع ال rest of the decoration. هذا ديري لهم 45، والصغير هذا قلم متوسط، الحجم متوسط. ما عرفتش شحال ال price هذا، انا نشوف الاخر. No price this one. هذا 28، يعني هذا غادي يكون هكا بشي 30 شي حاجة. هذا 38، هذا ما عرفتش شحال. يعني كل واحد غادي يلقى شي حاجة غتعجبهم بطبيعة الحال. هادو خلاص plain silver اللي كيعجبو غير هكا ال silver. المهم غادي نحاول نشارك معكم اللي قدرت عليه. وكيف ما قلت لكم المحل راه كاين في سيدني رود كوبرغ ABC. شوفوا هاد زويونين، هاد الفسيفساء ياك الزخرفه. المهم كتلمح هكا على شي باب المغرب. المهم خلاص كاين اللي عز عليه هذا اللون هذا، يا ربي تسمح لي ما عنديش مع هذاك بزاف، ولكن تلقاو شي حاجة زوينة. خلاص كاين العود، كاين البخور حتى هو عندهم هنايا. انتم اللي كيبغي هكا plain، هذه ديال the days of رمضان، بحال هكا باش تعرفوا شحال من نهار. خاصة حنايا ما شاء الله هذا العام غادي يكون رمضان في الصيف، غادي يكون نهار طويل. الله يساعدنا عليه يا ربي ويعاوننا عليه ان شاء الله باذن الله. انا غادي يكون شوية طويل. شوف دابا ما بدا كيدخلوا الناس. انا قبيلة دخلت كان خاوي شي ما شاء الله، كندخل يا ربي كي تندخلوا كاملين الخير والرزق والتيسير. والله الا دخلت عرفتي كنسهات. هذه زوينة، هذه كتعلقيها في الباب ديال الدار. شحال دايرين لهادي؟ ماشي نشوف الثمن ديالها. 25. هانتوما شوفوا هذا، يعني شوفوا اللي جا ضروري ضروري غادي يلقى شي حاجة غتعجبو ضروري. انا كنت خديت بحال، انا عندي متاكدة يمكن عندي بحال هذا ولا بحال هذا، عندي بحال هذا وفيه هذا ال musk. بغيت ان شاء الله الا سهر ربي ناخذ الكبير. هذا اللي عندي هذا واعر. ان شاء الله يسهل ربي نزيد الكبير في هذاك الحجم. ولكن كنظن داك الحجم ما تيكونش فيه هكا هاد الجامع. وهذا هنايا خلاص، هادو اللي بغا يحط تميرات انت كاينين بزاف ما يتشاف وبزاف ما يتختار. قولي مصاب غير الصحيحة والسلامة والرزق والتيسير يا ربي. الله يسهل امورنا واموركم يا ربي، ويكون مع المغرب في هاد الظروف اللي تيمر بها يا ربي، يعطيه الشيوة على قد النفع. الله، شهر رمضان على الابواب، يا ربي يا ربي دير تاويل الخير لاي واحد وتلطف يا ربي بعباده. وخلاص، كاينين لهيه العبايات هكا، قفيطنات، هذا الدرور ديال الحجاب. سبحان الله، عندهم تنقولوا تلقاي شي حاجة ضروري. ما عقلتش واش عندهم حتى ال swimsuit ولا لا. انا كنت كنقلب على ال swimsuit. ديري تحت الزيف. خلاص، العبايات هكا محلولين، swimsuit ها هو. شحال دايرين له؟ 130. ها انتم swimsuit. شوفوا هادو الفراشات، فراشات هادو، عبايات ناقصين وقيله فيهم. هانتوما والله الا دايرين اللي بغى بحال هكا شي حاجة للصلاة. ضروري خصك تقلبي على ال size ديالك. المهم هادشي اللي كاين هنا شاركته معاكم. خلاص، هنايا اللي بغى يصلي. انا بغيت نشوف، جاية نيت باش نشوف لواحد الاخت عاد جات من عمره، بغيت نشوف لها شي حاجة ديال العمرة. سبحان الله، والله الا خرجت واعرة. اللي كانوا يسولوني على اللون على الحنه، انا درت غير ديال ال tube وخرجت زوينة. اللي بغى ياخذ القران. المهم شوفوا مروك ندور انتم بيت الصلاة. ما شاء الله، كاين عندهم بزاف. mais هاد المرة جابوا الاذواق ديال كل واحد، اللي تيبغي الكحل، اللي تيبغي هكا الكريم، اللي تيبغي ال grey، اللي تيبغي الصفر. برافو عليهم، والله الا زوينين. هادي ديري لها 125، 125. غير هادي، غير هاد. اللي كانوا في شي state اخرى وبغاو هادشي، راه حتى في ال website تقدروا تاوردروا من ال website. غندخل انا وياكم ال Best Food، غادي ناخذ داكشي ديال سلو ان شاء الله. المهم اللي ما عارفينوش، راه كاين Victoria Street. بغي هاد la sauce يديروا في الحريره، حتى هو كيدار كيجي زوين ان شاء الله. يا ربي لتحضيرة رمضان، الله يجعل ربي يدخلوا على الجميع بالخير وبالرزق والتيسير يا ربي. اللوز خديتو هنايا، دايرين له 750، 18 دولار. هنايا شنو كاين؟ بغيت كاوكاو، قوقاو. اختي ناخذ قوقاو. كاين اللي ما كيديرش كاوكاو في سلو، انا كيعجبني نزيد فيها، واخا كتجي زوينة. ها هو اللوز خلاص، Clives almond ديري له 22، هذا ديري له 22. انا كيعجبني اللوز بودر، تنديرو في البريوات كيجي كيحمق. شوفي الثمن، 20 ديري الكيلو. ها هو اللوز منقي اللي بغى ياخذو. غطلا زوين هكا، اللي بغى مثلا يدير هذا باش يقلي، زعما في سلو هكا، هو منقي ناضي، ديري له ب 22. خلاص، هنايا العدس، اللوبيا، حمص. شحال دايرين هذا ال large chickpeas؟ دايرين له ب 8 دولار. نشوفوا الجنجلان، اينك يا الجنجلان؟ ها هو، نص كيلو ب5 دولار وكيلو ب7.69. هاي ياخذ هادشي ديال رمضان، اما Costco واما هنا، حتى هنايا عندهم اثمنه زوينه. اللي بغى الكركاع شي يعمر به التمر ان شاء الله. كتحسوا الحبات ديالو شوية غليظه. ها هو هنايا والخروب خلاص. ها هي السميده الصفراء، ها هما تا هما جابوها الحق، يعني غير نص كيلو ب4 دولار. راه كنت فايته وشاركتها معاكم. عندهم حتى ال semolina الغليظه، حتى هذا السميده الغليظه. وكانوا بزاف كيسولوني على الفينو، انا من عندهم تناخذ الفينو. ها انتم، ها هو 22 دولار 12 كيلو فاصلة 5. انا هذا هو اللي كنستعمل وتيعجبني. هنايا اللي كنسولو حتى على قبال هذا ال sirop د الرمان، حتى هو راه عندهم. المهم ملي غادي تجيو ان شاء الله راه غتلقاو بزاف بزاف ديال الحاجات، وتا الثمن ديالهم زوين. عندهم هنا حتى اللويزه. المهم انا جيت دابا مركزه غير على داكشي ديال رمضان ان شاء الله. راني فايته ومنزلاها في، ما بقيتش عاقلة واش كنت حطيتها غير في story ولا في القناه. المهم ها هما الناس اللي كيبغيو اللويزه هكا مجففه، ها هي كاينه عندهم. حتى السلميه، عندهم فليو، كنظن الزعتر. المهم كاع هذوك ال herbs كان مؤخرا، ما عقلتش واش الزعتر ولا الفليو اللي كانوا كاينش. هانتوما اللي بغى مطيشه د الحك راه 700 غرام ديري لها 3 دولار. خل الشعريه. شنو اخر خاصني ندخلو حتى هاد ال mini vlog؟ هادي vegan، ما عمرني جربت انا هاد النوع هذا. انا كناخذ واحد النوع اخر ديال اليونانيين وخلاص. ها هو الزيت دايرين له ب 15 دولار ل 4 يترو. ماشي ديال المعلب. نحاول نشارك معكم بعض ديال المقادير اللي كنحتاجو لسلو. حنايا في مكناس كنعيطوا لها الزميته. سبحان الله، بحال هاد الوقيته كنكون هكا موجده سلو، موجده المعسلات، موجده الشباكيه. هاد العام هذا شي شوية كنت عيانه، واحد الرواح راه سبحان الله باقي الصوت ديالي باقي ما رجعش كيف ما هو. الله يجعل مغفرة للذنوب يا ربي. بالنسبة علاش انا قلت غادي نشارك معكم هاد المقادير هادو، حيت كاينين الناس اللي كيكونوا عاد جاو جداد، رغم انني راه كل مرة كنحاول نشاركهم معكم في القناه. كاين اللي كيكون هكا جديد، كاين اللي تيكون ما عارفش ملي غادي يمشي ياخذ كمية كبيره، وان شاء الله حنا كنشاركوا هكا الفكرة وان شاء الله تعم الفائده. كم هذه غير داكشي اللي خديت. كاينه شي حاجة راه باقا عندي، وكاينه شي حاجة عاد غادي نمشي نزيدها. عندي هنايا الطحين، انا خلاص الطحين ديال الدي كنقولوا الله يعمرها سلعه. هاد المرة خديت اللوز من عند كوسكو، حيت كوسكو كانوا ناقصين منه الثمن. غادي بطبيعة الحال كيف قلت لكم راه باقي عندي شي حاجة وخاصني نزيد منه. خديت هذا sesame seed، خديت الجنجلان من Best Food، الثمن ديالو زوين. واللي زوين حنايا في استراليا الحمد لله ما كاين لا غسيل ولا تنقية ولا حتى شي حاجه، كتقبطيه نيشان وتدخليه للفران ولا تحطيه فوق المقله. غير تمنينا كون كان بحال داك ديال المغرب داك الاحمر. هنايا كيكون هكا شويه، حنا عندنا صفر، يعني خاصك تحرقيه وتحاولي انك تحرقيه بطريقة زوينه، يعني الا فتي له تحرق غادي بطبيعة الحال غادي يجي مالديج. وهنايا خديت كاوكاو حتى هو من Best Food. كاين اللي ما كيبغيش يستعمل كاوكاو، انا كيعجبني كاوكاو في السلو، كيزيد هكا شوية ديال الزويات السلو زوينه. خديت خلاص اللوز، يعني almond meal، هو ماشي السلو، غير انا فاش خديت خلاص التقديه قلت لكم هذا Best Food كتعجبني عنده بحال هاد الكمية هكا تكون كبيرة وكيكون الثمن مناسب. وواحد الحاجة اخرى، اللي بغى يتقداه بقاو انكم تلاحظوا الاثمنه، حيت كاينه بخطرات كتكون بحال هكا مثلا ما غاديش تاخذي شي حاجة وكتشوفي الثمن ناقص ولا هذا، راه علاش راه تينفع. هنايا خلاص المسكه، الناس اللي ما عارفينش المسكه والاسم ديالها، ها هي. كي قلت لكم راني فايته ومشاركة معكم هادشي، ولكن بخطرات الفيديوهات ما كيطلعوش، ما كيشوفوهمش الناس. طبيعة الحال هنا خديت القرفه. بالنسبة للسلو ولا كاع الحاجة اللي كتكون هكا ديال الحلوة ولا هذا، من الاحسن انا ملي كتكون عندكم الحاجة fraîche كتجيب حتى اللذة في الحاجه. هنايا خلاص الفينو وال aniseed. ديما كاين اختلاف فينا هو النافع وفينا هي حبه حلاوه. النافع هو هذا وحبه حلاوة هي هذه ولا ما نعرف. واليوم يوم الجمعة، شوية ديال البخور، سورة البقرة. نشارك معكم ال gift لان فعلا كانت last minute decision. المهم انا كنت اوردريت هادو، والاخت اللي عرضنا عاد دارت الزيف، فقلنا ناخذ لها الزيوفه غادي نستغلهم. هانتوما. السيوفه. وواخا ال box راه ما عرفت ملي كتوردريو شي حاجة دامجه ال box، فيهم لوينات تساعدها هكا باش تبدا. وخديت لها هاد ال candle، هادي ديال عيد، زوينة هادي، فيها ال moon وفيها النجمه. المهم ان شاء الله نتمنى تذوقي لنا الاعجاب ديالها ان شاء الله. باش نقولوا مبارك ومسعود الصديقة ديالنا جات من العمره. ان شاء الله باش نقولوا مبارك ومسعود الصديقة ديالنا جات من العمره. انتم اختي راه صبغنا اليوم، درنا صباغه حنينه. هانتوما ها درت بليغه، شوفوا. ايوا هانتوما اختي هذه هي المخوار. مرحبا بكم معنا. لهلا تحرم اي مسلم يا ربي مزيار داك المقام، وتكتبها لكل واحد يا ربي كيترجاها. سبحان الله، last minute decision، كنا غادي نتجمعوا هكا ونديروا هاد العشيه، وسبحان الله طلعت زوينة ما شاء الله. بسم الله، thank you، يعطيك الخير. هكا اختي كونوا تما بصحتكم، عمره مقبولة ان شاء الله. ان شاء الله. بسم الله. حقد الله ما كاين ما احسن ما تجليسه. ها انتم اختي خلينا ال dining table. وبما انه الجمعة وجدت لنا قصيعه ديال الكسكسو، تبارك الله ما شاء الله، واحد الكسكسو كان تيحمق، تنقولوا الا بانت المعنى لا فائدة في التكرار. الله يعطيه الصحة اللي طيباتو، جا زوين بزاف بزاف. شوفوا ها انتم، انا نحط لكم العنوان ديال هاد الطيافر هادو شحال زويونين. خديناهم البارح. ها انتم. لا لا، مشكلتي. عرفتي فنين فنين كيجيو في الحطه، يا سلام. المهم جينا نقولوا للبنت مبارك ومسعود، مشات العمره، عقبال يا ربي لاي واحد. عقبال لكم كاملين. ايوا انتم قالت لكم. قريعه ديال الماء زمزم. شكرا. وجبتها لك من مكة المكرمه. الله يعطيك الخير. وان شاء الله تاتي تكون عندك شي مشيه تما. ان شاء الله باذن الله. كي درتيها. عقبالنا الحج كاملين يا ربي، لا يحرم اي مسلم. شكرا، الله يعطيك الخير. شكرا، الله يحفظك. الله يشربك من نهر الكوثر. امين يا ربي، حنا وياكم جميع المسلمين، لا يحرم اي مسلم ان شاء الله. وعلى هذا الغروب ديال الشمس والمنظر الجميل، نتمنى انكم تكونوا دوزتوا وقيت زوين معنا وعجبتكم هذه الاجواء، ونطلبوا من الله سبحانه وتعالى كاملين يلطف بعباده ويدير تاويل الخير لخوتنا في المغرب يا ربي، وتعطيهم ديك الشتيوه على قد النفع، ويجعلها مغفرة للذنوب، والناس اللي تضروا مساكن يا ربي تلطف بهم وتكون معاهم.